انت فشلت هو كسب. وحتى على الفيسبوك كده وعلى تويتر والحاجات دي كاتبين بقى ايه يعني لما يرجع بقى حسني مبارك في الحكم بقى هيعمل ايه. اول حاجة يصدر قرار باعتقال مش عارف مين ومين ومين واعدام مين ومين كده، بيهزروا يعني. مراد بيقول مليونيات الجمعة لا بأس بها، وكمان عشان نوريهم ان احنا مصحصحين. لما حرامي يسرق وبعدين يرجع اللي سرقوا الدولة والحكومة بتحتفظ بحق معاقبته برضه. لا طبعا ما يطلعوش. صحيح يا مراد، صحيح يا مراد، لان احنا يعني دايما حريصين على جانب الردع في العقوبة. العقوبة قلنا فيها شقين، شق انه بيحاسب المجرم على الجريمة اللي ارتكبها فبيحبسه، وفي شق تاني في العقوبة هو شق الردع عشان الاخرين ما يرتكبوش نفس الجريمة اللي ارتكبها هذا الشخص. وده الاهم، لان التاني ارتكب الجريمة ارتكبها خلاص، كونك هتسجنه خلاص انت مش هترجع يعني الجريمة مش هترجع خلاص ارتكبت. انما انت بتحبسه مغزاها ردع للاخرين عشان ما يرتكبوش نفس الجريمة. فلو انت هو هيديك الفلوس وانت تعفي عنه ويعتذر لك يقول لك اصل معلش ضحكوا عليا اللي حواليا، وضحكوا عليك لما قال لك موتهم اضربهم بالنار وموتهم، ضحكوا عليك لما اخدت الملايين والمليارات دي وهربتوها بره كان برضه ضحكين عليك. طب ضحكوا عليك لما السرطان والمبيدات وبيع المصانع وتدمير الزراعة والفساد ده اللي اذا كان رب البيت بالدف ضارب فشيمة اهل البيت الرقص. ضحكوا عليك في كل ده وانت يا عيني يعني شرب حاجة اصفرة. مش معقول يعني، كلام برضو محدش يعني ممكن يستوعبه. سلوى بتقول لا ما يطلعوش طبعا. حسين بيقول هي المشكلة مشكلة فلوس، بس الفلوس المفروض انها اقل بند في اللي عملوه. والناس اللي ماتت من اول حكم مبارك والعبارة والاطارات المحروقة و حاجات. صحيح يا حسين، طب ما كل ده حسابه ايه فين؟ ادينا 24 مليون جنيه، 24 مليون مليم دول يعني ولا حاجة قصاد المليارات اللي معاكم. احمد عز لوحده معاه ميزانية قد مصر. احمد عز مش جمال مبارك وعلاء مبارك وحسن مبارك وسوزان مبارك، حسين سالم ده وغيره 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 وغيره، عصابة كبيرة جدا كلهم معاهم فلوس بالهطل. بس هم للأسف يعني الفترة اللي اتسابوا فيها من بعد الثورة كانوا ظبطوا كل حاجة للأسف. طيب احنا بندعوكم ايضا مرة ثانية للمشاركة تطوع في مشروع او مبادرة دروس خصوصية مجانية للطلبة، ونلتقي بكرة الساعة 10 مساء. وما تنسوش معاكم يوم الجمعة الجاية الساعة 10 مساء مع الدكتورة زينب نور وارت شاك، وهي مستضيفة اظن فنانة من استراليا من حاجة كده مش عارف مش فاكر. عموما انا سعدت بكم جدا اصدقائنا اللي شاركونا جوه الشات واللي شاركونا بره الشات. ونشوفكم بكره الساعه 10، ويا رب من هنا لبكره يكون في اخبار احلى واحسن من الخبر اللي صدمنا كلنا النهارده الصبح يعني. اشوفكم على خير بكره وتصبحوا على خير. مع السلامه.